السلام عليكم. اليوم مراكش بليس تحط رحالها بفندق تيغمينزا بمدينة مراكش لنقل أجواء تصوير فيديو كليب الذي يجمع كل من الفنان مهدي ماريشال والفنانة سعاد البيض. لنشاهد. بيبي بيبي ماما سيتا كان فيكي ما انتي سينيوريتا حمقتيش الا الناس وجايه تدور عليا الشوش ديالك عاجبني وانتي اللي بيا يعجب باقي لا كلاس. الان كنتواجد في بلاطو ديال تصوير فيديو كليب تيكيرو كيف قلنا ديال الفنان مهدي ماريشال والفنانه سعاد البيض. الان غنشوف مهدي ماريشال شنو كيدير ونعيط ليه. مهدي ماريشال واحد دقيقه. نشوفوا مهدي دابا غيتكلم لنا على الفيديو كليب وكذلك حتى على الاخراج ديالو وشنو الافكار الجديده. هو جا مهدي ماريشال الفنان ديالنا كيف قلنا الفيديو كليب الان اللي كيتصور وهو تحت عنوان تيكيرو. فالفنان مهدي ماريشال الان كنتواجدوا في بلوطو التصوير الاغنيه تيكيرو اللي كتجمع انت والفنانه سعاد البيض بطبيعه الحال. فبغيناك تحكي لنا اكثر وتكلم لنا اكثر على هذه الاغنيه هذه وكذلك حتى الفكره كيفاش جات انكم باش تقوموا يعني بواحد الديون انت والاخت سعاد البيض. السلام عليكم. المهم الفكره جات في الاول تلاقيت بسعاد البيض وبروبوزات عليا باش نغني معها في هذا لي تيتر ديال اللي سميتو تاكيرو. الحمد لله داز الفيلينغ بيناتنا وفهمتي وحتى في الاستوديو في الاجواء ديال الاستوديو كان داك الشيء اكسيلون واعر بزاف وحاولنا نخرجوا هذا لو برودوي هذا اللي راضيين عليه لا انا لا هي ونتمنى يلقى اعجاب الجمهور وحتى رضا الجمهور. وبالنسبه لهذا الكليب هذا البروجي هذا اللي هو قليل ما كاينش في الساحه المغربيه، ما كاينش ديديو اللي بزاف ما بين بنت وراجل ولا شي حاجه. دونك حاولنا نديروا هذا لو ستيل هذا اللي هو ستيل مبدل اللي جامي دار في المغرب بحال هذا لو ستيل هذا اللي ما بين شويه المغربي مع لو ستيل ديالي اللي ستيل ماريشال ما نقولكش فيزيوني شي شويه. دونك حاولنا نوصلوا لهذا البرودوي هذا ونتمنى حتى الكليب يطلع كيف بغينا. فوالا ما كنتمناو جميع. فكيف كنعرفوا مستمعي الكرام وكيف كيعرف مهدي مارشال فهذا الكليب هذا من الاخراج ديال المخرج ديالنا الكبير امين شكح. فبغيت نعرف كيفاش جات الفكره على الاشتغال مع امين شكح. ديجا امين شكح ماشي اول بروجي ديالي معاه، هذا هو البروجي الثاني معاه وعارفه كيخدم وعارفه كيدير زعما تيدير خدمه زوينه في لي كليب وماشي غير كليب ديالي اللي خدم بزاف ديال لي كليب. دونك انا تايق فيه وثقت فيه من النهار الاول من الكليب ديال مالي مالي شفت الخدمه ديالو والحماس ديالو وفهمتي لو طالون ديالو اللي تبارك الله عاطي مزيان وان شاء الله من هنا واحد لقيته يقديو لي مخرج كبير عالمي علاش لا. دونك داز الفيلينغ حتى هو بيني وبينه. دونك ما يمكنليش زعما نخدم مع شي واحد وانا عندي كل شيء. تبارك الله عندك كل شيء كيف قلتي. تبارك الله ليكيب كلها في المستوى ليكيب كلها يعني كتجمعهم واحد يعني اجواء عائليه صراحه. فان شاء الله نتمنوا لكم التوفيق والنجاح وان شاء الله غنتسناو حتى الجمهور المغربي كيتسنى ونتشوق انه يسمع هذه الاغنيه هذه وكذلك يشوف حتى الفيديو كليب ديال مهدي ماريشال والاخت سعاد البيض. قريب ان شاء الله. دونك ماشي بزاف باش غادي تلقاو الكليب عندكم واش غنقول لكم تكيرو لكم وكنبغيكم ولا لا خطيكم عليا حيت بلا الجمهور ما غيكونش ماريشال. فوالا هادشي اللي كاين. كيف شفتوا كان الحوار مع الفنان مهدي ماريشال كيفاش جات الفكره وكيفاش جات وكذلك الفكره مع الاشتغال مع باقي في الاجواء ديال تصوير فيديو كليب اللي كيجمع من بين الفنان مهدي ماريشال والفنانه سعاد البيض. الان كنتواجدوا في بلاطو تصوير فيديو كليب اللي تعطى العنوان ديالو تيكيرو. والان كنتواجد مع الفنانه سعاد البيض اللي غتحكي لنا وكذلك على الفكره كيفاش جات مع الاشتغال مع الفنان مهدي ماريشال. الفنانه سعاد البيض مرحبا بك. الله يبارك فيك. السلام عليكم. اولا مرحبا بكم عندنا. انا مرحبا بي عندكم في مراكش وانتم مرحبا بكم عندنا في التورناج ديال تكيرو. الفكره ديال الكليب هي صراحه ما كانش غادي تكون ديو، كنت غنغنيها بوحدي ومهدي انا كنعرفهم شحال هادي يعني قبل ما كل واحد فينا يبدا يغني كنت كنعرفو انه حنا ولاد مدينه وحده مدينه مكناس. كنا في الاستوديو وكنت كنتستي الاغنيه حتى قلت علاش لا ما نديروهاش ديو.
صافي قال لي ما عنديش مشكل، وصافي بقينا كنقلبوا على الرفران ديال الاغنيه، على الكلمات ديالها، كل واحد شنو كيجيب، يعني اشتغلنا في واحد كنا جروب زوين بزاف، وطلعت هكايا وطلعت زوينه، غادي تسمعوها قريبا وغتعجبكم بزاف ان شاء الله. وحنا ان شاء الله كنتمنوا ان شاء الله ان تنال الاعجاب ديال الجمهور، وانا اكيد انها غتعجب الجمهور المغربي. فبغيت نعرف انه انا من خلال انه كنشوف الان في التورناج انه كاين واحد الانسجام كبير ما بينك وبين الفنان مهدي ماريشال، فبغيت نعرف شنو السر. لانه اصلا مهدي كيف ما قلت لك حنا كنا صحاب من شحال هذه، ملي كنت كنقرا في لافاك حنايا كنا صحاب يعني، ويعني هذا الديو هذا جا صدفه، يعني انا عارفه هو كيغني وعارفني انا كنغني، بالحق ما كنتش عمري كنفكر انني انا وياه غادي نقدروا نديروا ديو، ويمكن هذا الانسجام هذا جا حيت حنا اوريدي صحاب قبل، يعني قبل ما نخدموا مع بعضياتنا. فشنو تقولي الان للجمهور المغربي اللي هو متشوق الان انه يشوف ويشاهد هذا الكليب هذا اللي هو تحت عنوان تكيرو؟ نقول لهم استناو شي حاجه جديده، وفيديو كليب بطريقه شويه غربيه، يعني ما غاديش تشوفوا شي حاجه اللي هي اعتياديه، وان شاء الله نتمنى الجمهور المغربي يشوفني ويحطني في واحد الكاتيجوري اللي هي الناس الاصوات الزوينه، يعني تستمع اولا من بعد تنشاف. ميرسي. تبارك الله عليك. وسعاد البيض كيف كتعرفوا فهي فنانه مغربيه شابه، صوت جميل ورائع. فالان في فيديو كليب هي والفنان مهدي ماريشال. كيف شفتوا الاجواء؟ كانت كلها جميله، اجواء كانت رائعه، اجواء عائليه في الجروب ديال الناس اللي تيشتغلوا في التورناج. فشفتوا الكواليس ديال التورناج، وان شاء الله نتمنوا انه ينال الاعجاب ديالكم دائما. اذا مراكش بلوس كتواجد باحد الفنادق الفخمه بمدينه مراكش، بيان سور اللي تغطيه فعاليات والاجواء ديال التصوير ديال ان فيديو كليب لي ان بو سبيسيال كيجمع بيان سور ما بين دو ارتيست اللي هما كبار، ماريشال اي انسي كو سعاد. تبارك الله عليهم. ففريمون كاينه اون سيغتان كرياتيفيتي وكاينه فريمون اون رياليزاسيون على اوتور. سي بور سولا حنا دابا مع لو غران رياليزاتور امين. الوغ تو تو بريزونت وبار لا سويت قلنا الاجواء ديال التصوير. معكم امين شكاح، 25 عام، رياليزاتور. اون فيت لاجواء تاع التورناج غاديين مزيانين، كاين ستريس سي نورمال حيت اي تورناج كيكون فيه ستريس، الخدمه كثيره، عندنا اون جورني خصنا نصوروا فيها، عندنا بزاف تاع لي ديكور، ليكيب الدراري كلشي خدام الحمد لله، كلشي غادي مزيان. فريمون لي زوين في ليكيب سي كو كلهم دي جون، يا اون سيغتان كومبليمونتاريتي اونتر ليكيب كامله، ولومونجينيتي بيان سور اللي هي ان اليمون بريمورديال في بحال هاد لي تورناج انسي دو سويت. بون فبغينا تقربنا اكثر من لي ديفيكولتي اللي لقيتو والصعوبات في التصوير، سورتو انه اون سول جورني خصكم تساليو فيها لي ديفيرون بلان. المشاكل اللي عندنا هو الوقت، خصنا نحاربوا الوقت حيت عندنا بزاف لي ديكور، وباش ديبلاسا من ديكور لديكور اوتيل كبير خصك فريمون ديبلاسي كامية الماتيريال، ديبلاسي اي حاجه فهمتي، وليكيب ماشي ايكيب كبيره، حنا فهمتي ايكيب غيدويت، ولكن فهمتي الدراري كلشي كيخدم مزيان، كلشي فهمتي كنحاولوا نربحوا الوقت، وسيتو هذا هو الكونت هو الوقت. سور اترافير لي بلان اللي حضرنا وشفنا كومون سا سباس، فا ابار لا كرياتيفيتي فكاينه واحد لومبيونس، يعني كاين واحد الانسجام ما بين لي ممبر، فديجا كتخدموا اونصومبل في كاع لي كليب ولا شنو اكزاكت؟ بيان سور حيت المخرج فاش كيلقى اون ايكيب كيرتاح معها سي اوتوماتيكمون كيولي يعيط لها ديما فهمتي، وسيرتو حنا كلنا ولاد لي صاف فهمتي ليكول ديال مراكش وفهمتي بيان سور سي زعما عندنا نفس الفورماسيون، كنخدموا انصومبل، يعني كل واحد عارف واحد كيدير. Alors, une dernière question concernant le titre le clip Tekero. فبغينا نعرفوا sur quel élément vous avez mis l'accent, يعني علاش بالضبط هذا لو تيتر هذه، الا كانت عندك اون ايدي بيان سور تري كلير. ما عنديش ليدي ديال علاش هما حطوا لو تيتر تيكيرو، مي فهمتي انا حضرت لهم في الاستوديو، حضرت لكلشي البروجي من دو ا زد، مي فريمون انا كنت كونسونطري على لو كليب، على الكلمات ديال الكليب، شنو كاين الكونسيبت، شنو نقدر نخرج شي حاجه جديده من ديك الموسيقى وداك الفيلينغ اللي حسيت به النهار اول مره سمعت
الموسيقى. ففريمون ان كليب على اوتور بمقاييس اللي هي انترناسيونال. دونك كلمه اخيره للمتتبعين مراكش بلوس. كنبغي نشكر مراكش بلوس على الحضور ديالكم، وكنبغي نشكر الدراري اللي معاونين معايا، وهما دابا كيعيطوا لي حيت خصنا نصوروا. شكرا بزاف. D'accord, merci beaucoup, excellente soirée, bon courage.